أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من الشيطان الرجيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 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 إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. أولئك هم خير البرية. أولئك هم خير البرية. خير البرية. خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. جزاؤهم عند ربهم. جزاؤهم عند ربهم عين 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 عند ربهم. عند ربهم عين عين جزاؤهم عند ربهم. جزاؤهم عند ربهم جزاؤهم عند ربهم. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري. جنات عدن تجري. جنات عدن تجري جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. تجري
تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه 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 र मोटा पढ़ा करें जब इस पे जबर या पेश हो। र र र नहीं। رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله पेश को साफ पढ़े। رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه ورضوا عنه ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه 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 لمن خشي ذلك لمن خشي ربه शाबाश। दोबारा पढ़े। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية أولئك هم خير البرية أولئك هم خير البرية خير البرية خير البرية برية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري جزاء जी पढ़िए। جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري جنات عدن تجري جنات عدن تجري تا पेश तू या ता वाव या ता पेश तू कैसे पढ़ेंगे? जन्नातु ता पेश तू या ता पेश तू कैसे पढ़ना है? तापेस्तु खींच के पढ़ेंगे। नहीं जन्नातु
عدن جنات عدن جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ये स्क्रीन आपसे من छुप गई है शायद स्क्रीन आपसे इसको ठीक करें जी من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا خالدين فيها أبدا خالدين فيها أبدا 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 رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنه ورضوا عنه عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه ذلك لمن خشي ربه